बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज का हमारा ये दम रुक़िया हर किस्म की ख़ारिश और एलर्जी के लिए है। इन अहबाब के साथ ये मसाइल हैं, वो इस दम और रुक़िया को सुबह शाम सुने, दम वाला पानी पिए और इसके साथ बेरी के पत्तों से नहाए। इंशाअल्लाह हर किस्म की ख़ारिश और एलर्जी ख़त्म हो जाएगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्दिही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين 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 ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت
يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ربي أني مسني الشيطان بنصب وعذاب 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 ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله فاستعذ بالله فاستعذ بالله فاستعذ بالله فاستعذ بالله فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله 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 أإله مع الله. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. وإذا مرضت فهو يشفين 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 وإذا مرضت فهو يشفين.